ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. عاملين ايه؟ وحشتوني. تعالوا بقى نتغدى ايه النهارده كده. بس قبل ما نتغدى عايزه اقول لكم ان والله العظيم المشاهدات ضايعه خالص جوه الاستوديو. على فكره انتوا كلكم بالاكمال بتخشوا ما بتشاهدوش خالص ولا دقيقه، حتى ما بيكملش دقيقه من الفيديو، وكل المشاهدات نازله خالص خالص والسهم لتحت، وكل اللي يخش بس يكتب كومنت وما فيش مشاهدات خالص. ان كان على الكومنت بلاش منه، عشان انتوا عارفين ان الكومنت بيترد مكانه وانا ما بقصرش مع حد خالص. لما بقصر في لايك اللي يجي له كومنت مني وهو ماسك التليفون بيعرف انا حطيت اللايك ولا لا، زي ما انا كده بعرف مين اللي حط اللايك ومين اللي ما حطش اللايك، مع ان اللي ما بيحطوش برضه انا بحطه. بامانه عليكم، امانه عليكم، ما حدش يعمل كده. اللي يعمل كده بلاش منه، زي ما انا قلت لكم كده، ما تضيعوش وقتنا على الفاضي، علشان دي امانه. وانا مش هقول اكتر من كده، علشان انا بقالي اسبوعين كده المشاهدات جوه الاستديو السهم نازل والمشاهدات ضايعه خالص، اقل من دقيقه. ما تضيعوش مجهودي ومجهودكم على الفاضي، يعني انتوا بتتعبوا وانا بتعب. ما تضيعوش مجهودنا على الفاضي ونرد على كومنتات وكده، لا بلاش منها. تعالوا بقى شوفوا احنا هنتغدى. انا كنت زعلانه منكم وقلت لكم بقى على اللي زعلانه منه. تعالوا بقى شوفوا هنتغدى ايه النهارده كده. عندي اللهم صل على النبي كده كيلو ونص كوسه، انا اللي منقياه مليانه شويه كده علشان هعملها صينيه اهي، منقياه كبيره شويه كده عشان هعملها صينيه النهارده. وعندي بصلتين 2 مبشورين، وعندي اللهم صل على النبي قرن فلفل و3 فصوص توم، وعندي حته لحمه كده في الفريزر، يعني ده اقل من نص حاجه بسيطه، وفرمت حته ليه عشان انا مش هحط ايدام خالص. وعندي قوطه ضربها كده ومصفياها. تعالوا شوفوا بقى نعمل صينيه كوسه كده محترمه النهارده. هجيب كده اللهم صل على النبي. بصوا بقى هعمل الكوسه دي ازاي كده. افتح لها كده واعملها كده واقطعها من تحت كده عشان اعمل لها قاعده تقعد عليها كده. ودي قاعده برده كده هرصها كده في الصينيه. اللهم صل على النبي. اجيب واحده كمان، اقسم الواحده كده نصين، وهجيب اللهم صل على النبي المقوره كده هقورها، بس ايه مش هقورها قوي، هقورها بصوا حاجه بسيطه كده، يعني اسيب فيها اللحم تخينه شويه عشان انا هحشيها لحمه مفرومه كده. وهعمل غيرها اهي، عشان انا عيالي ما بتاكلش الكوسه المطبوخه خالص، بياكلوها محشيه محشي او محشيه رز، محشي رز او محشيه لحمه مفرومه اهي. اورها كده زي ما وريتكم كده، بس مش هرققها قوي اهي كده. تاخدش ثواني كده وانا واقفه كده على الترابيزه. الموضوع ده ما بياخدش يعني ايه وقت كتير. اللهم صل على النبي. قورت دول اهم. هجيب المقوار شرشتها كده بدل ما تقشريها. انا غسلاها على فكره، غسله الكوسه دي وحطها على مصفى، عشان انتوا عارفين ان الكوسه بتبقى فيها رمله اهي كده. اغسلها بقى لما اخلصها كلها كده. نعمل النهارده بس صينيه كوسه حلوه كده، واعمل جنبهم حبه رز بشعريه اعملها كلها بقى كده. لما اخلصها ارجع لها. قورت الكوسه اهي وشرشتها كده، ورجعت غسلتها وحطيتها على مصفى تاني زي ما شايفينها كده. انزل ايه بقى اللهم صل على النبي. هجيب حبه ملح، اجيب ملح وارش عليهم كده، عشان انتوا عارفين ان الكوسه ايه بتبقى ايه دلعه شويه نايعه شويه كده. ابداها كده واجيب شعره فلفل بايدي بقى علشان اعرف ارش حلو، شعره فلفل اسمر كده، شعره كمون كده، واقلبها كلها في قلب بعضها كده عشان ايه تاخد الحدوقيه ما تبقاش ميعه كده. دقتها كده هركنها بقى على جنب. انا ما اشوف اعمل بقى انا اللهم صل على النبي
مش هحشي الكوسه دي لحمه متعصجه، هحشيها لحمه نيه كده وهوريها لكم هتبقى حلوه قوي. جربوا الوصفه دي هتعجبكم قوي. هنزل كده باللحمه وهنزل عليها اللهم صل على النبي بالبصل كده، وهنزل عليها بقرن الفلفل وفصين الثوم، وهنزل عليها بالمعلقتين اللي مش هحط لها زي ما قلت لكم، مش هحط لها اقدام خالص. اخد بقى التوابل، اخد فلفل اسمر، حبه فلفل اسمر كده، وهاخد اللهم صل على النبي دي توابل مشكله معلقه حلوه اهي، توابل مشكله معلقه صغيره ملانه، وهاخد حبه كمون، نص معلقه كمون، وهاخد الملح بقى، مش هكتر الملح عشان انا رشيت ملح، وهحط لسه ملح كمان في الصلصه في القوط. هعجنها بقى عجنه حلوه كده بايدي، مش هتنفع بمعلقه ولا هتنفع باي حاجه. عجنها بقى عجنه حلوه كده، عجنتها حلوه اهي، ما شاء الله عجنتها عجنه محترمه كده. اعبيها بقى، هجيب صينيه كده وعبي بقى الكوسه كده، عبي بقى براحتك ودكيها علشان ايه هي هتستوي هتخس، مش شدناها اللهم صل على النبي سليمه، مش هتخس عشان هي مش متعصجه. ما شاء الله بتاخد يعني لحمه محترمه، يعني ما بتاخدش. وانا مش هحط اللهم صل على النبي التقوير في الارضيه عشان زي ما قلت لكم احنا ما بناكلوش. انا عايزاها ناشفه، مش عايزاها ايه تسوي كده يعني لو حطيته برده هرميه. شرقه كده واملاها زي ما قلت لك علشان ايه هي مش هتخس عشان هي لحمه نيه وبصل ني كله ني اهي. وهرصها كده، واللي وصل معايا لغايه هنا حطي لي لايك واشتراك، كومنت حلو كده، ربنا يخليكم يا رب، ما نحرم منكم يا رب ابدا. وندننا مع بعض بقى مكملين كده مع بعض، ونهتم ببعض شويه وبالمشاهدات شويه زي ما قلت لكم كده عشان ايه نكمل مع بعض. بصوا كده عشان لو خست تبقى ايه تهبط ما تهبطش قوي اهي. هكملها بقى، اكمل الصينيه كلها كده زي ما وريتها لكم كده، وارصها وبعدين ايه ابسقها ايه القوطه والتوابل اللي هحطها لها اهي. حشيت اللحمه، عبيتها كلها اللحمه اهي، اللهم صل على النبي، حشيتها كلها زي ما انتم شايفينها كده. بس الصينيه ايه وسع عليها شويه، هي المفروض تبقى مضيقه عشان انتوا عارفين ان الكوسه هتخس واللحمه هتخس. وفات حته لحمه كده ورت لها قرن فلفل اصفر كده كان عندي وحشيتها وفستهم. تعالوا بقى القوطه اهي اللي انا ضرباها، مش هحط لها على القوطه ميه، قوطه بس عشان عارفين ان الكوسه بتنزل ميه. احط كده حبه ملح، واحط حبه فلفل اسود، واحط حبه بهارات، انا مش هكتر بقى عشان الكوسه تبقى مسكره وحلوه. وبعدين انا حاطه لها حبه كمون، وبعدين انا حاطه لها توابل. انا عايزاها ايه، انتوا عارفين ان الكوسه بتبقى مسكره وحلوه يعني وبتصر ميه، مش هكتر لها اللي هحط لها بس حبه القوطه دول بتوابلهم كده. وهنزل عليها كده اسقاها كلها، اللهم صل على النبي الكوسيه كده عشان كلها تشرب من القوطه والتوابل اللي انا حطاها دي. اسقاها كده، بصوا سقيتها كده واحده واحده كده زي ما انتوا شايفينها كده بالقوطه، ما شاء الله عليها حلوه ازاي كده. بقى هدخلها الفرن، دخلنا الفرن على نار عاليه، مش هتاخد نص ساعه زمن وتطلع. دخلها الفرن الاول من تحت وبعدين بولع عليها الشوايه من فوق تاخد لون اهي. ايه رايكم بقى في الحلاوه دي؟ ادخلها بقى الفرن وبعد كده هبقى اوريها لكم.